كتجيني بحال ريحه الخز ولا شي حاجه، كتجيني بحال خنقه، بحال خنقه. بصراحة ما انا اصلا مع تخربقت مع سميتو، فيه واحد الريحة اللي مجهده بزاف، واش ريحه ال poivre noir ولا gingembre، المهم فيه واحد الريحة اللي مجهده بزاف، وديك الريحة ما عجبتنيش انايا. شي ريحه اللي مجهده عليا فما مرتاحيتش ليها، وانا ما بغيتش بحال انا بغيت شي ريحه زوينة، ريحه فهمتي اللي كيتما اي واحد تعجبو. لان هذه خدمة ديال الفنان، ماشي ديال السوق. وبالنسبة للريحه توقعتها غتكون زوينة، ما توقعتش هادشي. تنقول لك عرفتي زعما ما عطاني des souvenirs اللي قدام، فهمتي، يمكن الماء داك الورد اللي كنا كنشمو، داكشي واحد الورد. الله يعطيك الصحة، هادشي غنقول الله يعطيك الصحة، الله يعطيك الصحة. ما غاديش يكون هو الأول وما غاديش يكون هو الآخر، هادي أكيدة. لا، في الأول جاني شوية غريب شوية في الأول، ولكن ملي برد هذاك الشيء تبارك الله زوين، غادي كيزيان. زيد ما حدو هو كيطول في يدي وكنزيد صراحة نتمتع به. في الاخر بدا كيزيان في الاخر برد وغادي دابا كنشم فيه، دابا عاود هضرت معاك عاوتاني شميت كي غادي كيزيان، غادي كي نقول لك الله يعطيك الصحة. أول حاجة ال packaging غزال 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 غزال، لأن هذه خدمة ديال الفنان، ماشي ديال السوق.